لا حدا يجي هلا بهذا الفيديو يقول والله انت يا وسيم الاسد مانك عامل. انا طول عمري بالجبهات، وامتى ما بتحبوا تشوفوني انا بكره عندي دوام. انا طول عمري بالجبهات، انا بكره عندي دوام. انا طول عمري بالجبهات، انا بكره عندي دوام. انا على حدود الدير بطلع، عم قاتل المراهقة في القتال. انا عم اتعب، انا عم اشتغل، انا عم دبر حالي، انا عم دبر حالي. انا ما حدا اجى عطاني ليرة، ولا الدولة فضلت علي ليرة، ليرة ليرة ولا ليرة. انا عم دبر حالي، انا عم دبر حالي. يعني عيب تستحي على حالك. روح عمي جند حالك، جند صحتك، دبر حالك. انا عم دبر حالي، انا عم دبر حالي. هذا الحزب اللي قبل ما يولدوا اب اجداد اجدادهم خلاهم يعرفوا يحكوا. وروحوا افلحوا اراضيكم، اعملوا اكتفاء ذاتي، ولا ترجعوا مال لورا. زرعت اكلت، اكلت زرعت. انا عم دبر حالي، انا عم دبر حالي. اللي بده اليوم يشتغل لبلده يطلع يعمل لي رشاد ويطلع يحرر ابار النفط لتجي على ايديتها للدولة. هذا الحزب اللي عم تحكي عنه انت، هدول عم يربوا عن المشافي كرمال يعالجوا ببلاش، والتربية ببلاش، والخدمات ببلاش. وا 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 وا. انا عم دبر حالي، انا عم دبر حالي. هذا حكي مرفوض. والشريف ابن الشريف اللي ما بيطلع ببعبع لي على التليفونات ويحكي ويسب الدولة، هدول بدهم قطع روس، قطع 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 روس. انا عم دبر حالي، انا عم دبر حالي. مثلي مثل ما كثير من هالناس عم تدبر حالها.